اليوم نحن نحارب بسوريا، لنقل الأمور بصراحة. من يحارب بسوريا سماحة الشيخ؟ حزب الله. حزب الله يحارب بسوريا؟ نعم. أو يدافع أو يساعد اللبنانيين الموجودين في القرى والبلدات السورية للدفاع عن أنفسهم؟ أنا لا أريد أن أختبئ وراء إصبعي. الشيعة بسوريا ليسوا بحاجة لمن يدافع عنهم، بل بالعكس، حتى الشيعة نحن ورطناهم، نحن زجيناهم. اليوم الشيعة بسوريا بخطر بسببنا، من ورائنا. نحن نتحمل مسؤولية أذى أي شيعي في سوريا. نحن الذين سببنا لهم المشاكل، نحن الذين سببنا لهم الألم. الشيعة السوريون ليسوا بحاجة لمساعدتنا ومناصرتنا. اليوم نستطيع من خلال خطوات إيجابية صحيحة ننأى بأنفسنا عن جد عن الصراع بسوريا. أنا من جهتي أضمن للشيعة في سوريا، أضمن أن يجنبوا المأساة في سوريا. لكن الحزب لا يتحدث عن الشيعة في سوريا، يتحدث عن الشيعة اللبنانيين الموجودين في الأراضي السورية أو على الأراضي السورية والسوريين في سوريا. أنا أتحدث عن الطرفين. كذلك السيدة زينب مش بحاجة حجارتها لمن يحميها. ليش السنة هن يعني بيكرهوا السيدة زينب ونحن بنحبها؟ السيدة زينب جليلة عند كل المسلمين. هذا كلام فارغ. هذه يافطة للاختباء خلفها، سواء كان موضوع حماية اللبنانيين في سوريا الشيعة أو حماية مقام السيدة زينب. هذا لعملية تضليل لبعض البسطاء والإيحاء لهم بأمور غير حقيقية. الموضوع ليس هنا. الموضوع حماية النظام، الموضوع الدفاع عن الظالم المجرم الذي يقتل شعبه. أيعقل أن الشعب السوري يقصف ويدمر بكل أنواع الأسلحة؟ ولا مرة سوريا استخدمت صاروخ باتجاه فلسطين المنطقة. أنا بدي أسأل سؤال: من المستفيد الوحيد؟ إسرائيل. صح. يعني نحن اليوم نقوم بخدمة العدو الإسرائيلي. دخولنا إلى سوريا يخدم العدو الإسرائيلي. أكثر من هذا، خلينا نكون واضحين، لن يسمح أن ينتصر أحد الفريقين بهيك معركة. المصلحة أن يخسر الفريقان، أن تقتل الأمة وتدمر. هذه مصلحة إسرائيل أو غير إسرائيل. الدول الكبرى مصلحتها أن نمزق طائفيا من لبنان على العراق على سوريا إلى النهاية. هي أكبر خدمة. بيصير أجلك الله حشرة تمر من هنا إلى آخر الدنيا، لا يستطيع أحد أن يقول لها ماذا تفعلين. وأي خدمة أيها القيادة الإيرانية، أي خدمة أكبر من هذه الخدمة للإسرائيليين ولأعداء الأمة ولمحتلي القدس الشريف؟ أي خدمة داخل سوريا. ألا يحق لحزب الله أن يقوم بهذا الأمر؟ لا. حزب الله، خلينا ننتبه، حزب الله يورط شيعة سوريا بمأساة. كل قتيل في سوريا من الشيعة حزب الله سبب قتله. كل بيت يدمر، كل شجرة تقطع، حزب الله يتحمل مسؤولية، وإيران تتحمل مسؤولية. كان باستطاعتنا أن نجنب شيعة سوريا وشيعة لبنان والمنطقة الصراع المذهبي الكريه. في شعب وفي حاكم ظالم. هالشعب يريد أن يتخلص من هذا الحاكم. لا يجوز لنا نحن ندعي بأننا أنصار الإمام الحسين ونبكي على مظلومية إمام الحسين، وحينما نتحدث عن أن الإمام الحسين لما خرج ضد الظلم لأنه لا يجوز. طيب ما هذا ظلم؟ طيب بس سماحة الشيخ، هذا جريمة. أنه نطلع نحن نشتم إسرائيل بالإعلام ونتحدث ونتحدى، ثم نذهب إلى سلاح المقاومة وشباب المقاومة. هؤلاء غالين على قلبنا كثير. هؤلاء أنا جدا حريص عليهم. أنا حينما أرى أو أسمع أن شاب من شبابنا الطيبين أخذ إلى سوريا وقتل وجيء به إلى لبنان يدفن، أنا تدفن روحي معه. لما هذا الفعل المنكر؟ لما هذا العمل الخاطئ؟ لما؟ هذا حرام، هذه جريمة ترتكب.
نحن بدل أن يكون شبابنا لقتال العدو الإسرائيلي صاروا لخدمته. أنا أعرف أن الفرحة الكبرى في إسرائيل اليوم بما يفعل حزب الله. الآن بعض الناس يسألني بعض الأحيان: أيعقل أن الإسرائيليين يمكن أن يوجهوا ضربة إلى لبنان، إلى المقاومة؟ أنا أضحك وأقول له: ولماذا؟ بالعكس، اليوم الإسرائيلي هو أحرص الناس على حزب الله والمقاومة إذا كملت طريقها في القتال في سوريا، لأنه لا يمكن لأي جهة أن تخدم إسرائيل أكثر من هذه الخدمة التي نقدمها نحن اليوم. لكن السيد حسن نصر الله يستمر في كلامه التصعيدي ضد إسرائيل، وقد سمعناه في خطابه الأخير حيث هدد بضرب منشآت حيوية في الداخل الإسرائيلي أو في العمق الإسرائيلي في حال فكرت إسرائيل بشن أي غارة أو أي عدوان على لبنان. ولن تفكر إسرائيل بالعدوان على لبنان، بل بالعكس، إسرائيل حريصة جدا اليوم على حزب الله الذي يقاتل في سوريا، لأنه يشكل عمليا نحر للأمة. الإسرائيلي ليش الأمريكاني إلى اليوم ليش هو ما سمح لحدا يسلح المعارضة بسوريا؟ مين حامي، معلش، مين حامي النظام السوري حتى اليوم؟ مين مانع المقاومة في سوريا من إسقاط النظام حتى اليوم؟ الأمريكي واضح لا يريد أن يسقط النظام الآن. بعد اليوم يعني الشعب السوري يقتل منذ عشرات السنين، يذبح. نحن نعرف بالسجون السورية ماذا يحصل من زمان، لكن ولا أحد يتكلم لأنه في تواطؤ عام. خل تقتل عربي ودولة حول هالموضوع، خل تقتل الناس. صح. اليوم الأمر ليس كذلك، مختلف نسبيا. عم يقتل واحد، يقتل في إعلام، في كذا، في فمستغلين الشعب السوري هذا الأمر، عم يتحرك. بيسألك: هل من يقتل من حزب الله في سوريا هو شهيد؟ شهيد لأنه قتل أطفال المسلمين، شهيد لأنه روعهم، شهيد لأنه دمر بيوتهم، شهيد لأنه عم يحرر فلسطين. لا، ليس شهيد، ليس شهيدا، هذا إلى جهنم أكيد بنص القرآن الكريم. يسألك إنه لماذا الشيعة لم يخرجوا حتى الآن بمظاهرة واحدة فقط تنديدا بالجرائم التي تحدث في سوريا، ولماذا لم يقدم الشيعة شربة ماء واحدة للنازحين السوريين على مدى سنتين ولو من باب التقية؟ أنا كنت بتمنى أنه يسأل السؤال بطريقة تانية. هلا عم يتحداني، يمكن صار تحدي لإلك. عم بتحدث أنا عن الشعب السوري الراغب بالتغيير. أنت بتعرف وأنا بعرف أنه النظام هو جر بعض المسلحين في سوريا إلى استخدام السلاح، لأنه بيعتبر النظام أنه في هذه الساحة هو أقوى، فجرهم إلى حيث يظن أنه أقوى. سماحة الشيخ، انطلاقا من كل هذه الصورة المتكاملة، هل يمكن أن نعتبر أن حزب الله اليوم بات موزعا فعلا بين ثلاث جبهات؟ يعني هناك جبهة الجنوب، وهناك جبهة البقاع أو الحدود مع سوريا، وهناك جبهة الداخل المفتوحة دائما؟ جبهة الجنوب أغلقت، بالعكس اليوم في أمان. يعني اليوم كل إنسان يعرف بأنه الإسرائيلي ليس من مصلحته أبدا أن يعكر مزاج لحزب الله طالما هو منخرط بما هو حقيقة خدمة للعدو الإسرائيلي، لأن الفتنة السنية الشيعية بالمنطقة خاصة إذا توسعت وأكلت الأخضر واليابس، بعتقد أكبر خدمة ممكن أن توجه لمصلحة الكيان العدو الإسرائيلي. وللأسف الشيعة جزء من هذا المشروع الغير محترم. حتى الشيخ تحدثت أنه جبهة الجنوب لم تعد قائمة عمليا، لكن في هذا الإطار أين تضع إذن عملية إطلاق طائرة أيوب فوق إسرائيل وفوق الأراضي الإسرائيلية؟ نعم، يعني تريد أن تقول أن الحرب بسوريا مش خدمة للإسرائيلي؟ لا أستطيع أحد. لا، بمعزة عن هذا الأمر، لا. بس أنه حزب الله يستمر في عمله فيما يتعلق بمحاربة إسرائيل. أنا لا أحب كثير الحقيقة، أنا لا أحب أن يعني أن أذهب بعيدا في النكد، بس يمكن أن يقال بأن هذا نوع من التغطية على العمل بسوريا، لأنه نعم بدون العمل بسوريا عمل جيد، بس مع العمل بسوريا هذا يفهم أنه تغطية
مثل موضوع أي موضوع آخر، حماية الشيعة بسوريا، حماية سيدة زينب إلى النهاية، موضوعات أو عناوين أو أطر للتغطية على حقيقة مرة يجر إليها الشيعة جرا رغما عن أنوفهم. يعني للأسف الشديد هذا منطق يجب أن نذكر فيه الناس. نحن حتى دنيويا مش مصلحتنا نفوت بحرب دنيويا، مهما حاولنا نحكي ونقول بأنه حزب الله قوي وعنده إمكانيات، بس بغض النظر دنيويا أنت من مصلحتك أن تفتح جبهة عليك من الضمنية مرورا بالأراضي السورية إلى شتورة على امتداد أكثر من 200 كيلومتر في منطقة البقاع مثلا، فضلا عن المنطقة المتاخمة للجنوب والخيام والمنطقة. أي جنون هذا؟ مثل ما أستطيع أنا أن أطير صواريخ عليهم غدا سيتمكنون من أن يوصلوا نيرانهم إلى كل قرانا وكل مدننا. إذا أنت لاحظت كثير من الدول اليوم ربما تريثت في الموضوع السوري، لأنه في إشارات أمريكية خلت الناس يعني تقف وتصبر وتراجع حساباتها. الإشارات الأمريكية غير مشجعة للمعارضة السورية. الإشارات الأمريكية وكأنه واضح أنهم يريدون أن يكمل النظام تدمير سوريا. ومن هون أنا بقول أنه الأمريكيين والروس شركاء بجريمة بما يزي في سوريا، بجريمة واحدة. وإذا كانوا الأمريكيين عم يفكروا في يوم من الأيام أنهم هم يتصالحوا مع الأمة الإسلامية، هذا ما بيخليهم يتصالحوا مع الأمة الإسلامية. إذا عم يفكروا يعطوا صورة عنهم أنهم هم جماعة عن صحيح ما بيحموا الطغاة وما بيحموا المجرمين، وهم عن صحيح إن مع خيارات الشعوب، هذا بيعطي دليل معاكس. هذا بيعطي دليل أنهم هم ليسوا كذلك. لهذا ما يجري يجب أن يعاد النظر به.